الطوارئ كثير اسباب مهمة في كفر الحرير. يوم السبت عملية مداهمة أحلى شباب لواء 12. رح نورجيكم غرفة الطائر تبع عبد الحميد عم الشيخ. الله يحمينا، ما بنعرف إذا بنرجع ولا لا، بس هذا حظنا. الله يحمينا. هون الله سالمين. هلا رح نرجع نورجيكم بيوت الحرية.